شخيرك الراس الشارع وتختنق من تنام. عالج نفسك اليوم، لأن هذا ممكن سبب تعبك وقلقك وضعف ذاكرتك وصعود ضغطك. شخص نفسك بنفسك. إذا جاوبت بنعم على 3 من هذه الأسئلة، معناها الاختناق أثناء النوم عندك خطر وتحتاج الطبيب. إذا ما في موانع، أوقف شخيرك من الليلة بلاصق الأنف اللي يوسع مجرى الهواء ويحسن نومك. إذا ما كفى، كمل بالعلاج الأقوى بمخاريط الأنف اللي تمنع انسداد الحلق فيتوقف الشخير. وقف الاختناق أثناء النوم بلبس مبسم النوم العبقري، لأن يدفع فكك الأسفل للأمام فيمنع الشخير وتوقف التنفس. أخيراً، في علاج هائل ينهي الاختناق ويصحيك من سبات شهور فيغير حياتك بسرعة. شرحه وطريقة استخدامه بالحلقة الكاملة على قناة طبيبك في سويسرا على اليوتيوب. إذا